بحال السبيطار. ماما، عندنا المصنع كينعسو فيه. ناس كيجري مع الوسخ. يلا نوضي برا، غتبداي تسبسحي في البيبان. اوف. هذا ماشي انا، هذا خيالي. نار، هذاك المجدوبة فاقت، خاصني نسلك قبل ما تلقطني. حقيقي، نوض هرب وفرط براسك. تطيش، يلا غادي نمشي نخرج نغسل هذيك البيكالا ديالي، واخا ما موسخاش بزاف. قف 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 قف، لا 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 لا، اليوم الحد، البيكالا كتغسل كل السبت. انت اللي خاصك تمشي تغسل دابا. يلا سير بيت ولادك. طب المريخ ما كاينش بحال هاد العادة. ماما، واش نقدر ندير؟ نعاود شي حاجة إلكترونية مثلا، نزلك شي بزاف مكنة في التليفون. ماما، صافي باقي ال charge. خاندرك نمشي للتطبيق. يلا شدي هاد الزيت وبدا كتمسحي في الشارج. انا ماكينة اوتوماتيك، ما تقيسونيش. شطو شطو، شحال زوين الواحد يخدم وينقي بيديه. شطو، الله. شحال زوين الا كان الواحد ناعس. نصور في انستغرام #تنقية دارنا، #الحياة قاسية مع ماما. هاني غير دارنا نقاية، غادي ننقل فيها الزيت العود. سير الله ينعل حرق جد بوك الكلب.